السلام عليكم، تحياتي للجميع، يا اهلا وسهلا بكم متابعين صفحتنا، صفحة ميزان الذهب حيدر درب لمواد التجميل والعناية بالمرأة. اليوم جايبيكم منتج جديد، لكن قبل المنتج نقول لكم يا رب يحفظ العراق والعراقيين والمتظاهرين. وطبعا من يحفظ العراق ما يحفظ الفاسدين، بس الشعب، وان شاء الله منصورين الجميع يا ربي. هذا المنتج من شركة هارمز، هذا منتج عالمي، حاصل على شهادات وشهادات منشأ وسيطرة نوعية داخل. شامبو ضد القشرة، يحتوي بمكونات الحبة السوداء اللي هو الكمون الأسود. طبعا هذا يحتوي على معادن وأحماض أمينية تعالج، يوضع على فروة الشعر، يعالج ويعادل بنفس الوقت كمية الدهون الموجودة بالفروة، بالتالي يقضي على القشرة قضاء نهائي، واستخدامه سهل. وهذا المنتج أصلي ومتوفر عندنا، فاللي يحب يطلبه احنا حاضرين. يا أهلا وسهلا بكم، وتوفيق الجميع يا ربي.